لو كان يبقى الاخر فينا غير ما تدوها ثلاثة بركات والربعه ما تكونش. Y'en a marre, y'en a marre, bien sûr, بزاف علينا. خلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. اجا ما داروا حتى dossier جاب نتيجة، الخسارة مفيشة والمردودة وديما وزن الريشة، شبيبة مفيجة مبيجة، شمارة هايجة ومطيشة، حكومة راشية فاشلة ماشية وشادة فد المعيشة. déjà في المشاريع التجارية راحوا تلاحوا باعوا شراو ما داروا حاجة إيجابية. الشركات الأجنبية زعما جاية تستثمر، هي سرها كان مسطر باه تسرق تسطو تتستر. نستنكر يا ستار العار وتحت الستار، من البزناسة تاع نفطال جماعة ArcelorMittal، من ال gros لل détail، من صيدال السبيطار، لي ولا سمسار يسوق سلعة ال national. سرقوا صرفوا normal، درك سوارد البلاد بالبالة، الكلاب الخيبة الغدارة خربوها غير باد دبارة، غدروها هربوا كل برا، حبونا ناكلوا بعضانا، كون عندي بيا تاع بارا نعطيهم بالبالا بالا. خلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها l'économie ولات cauchemar، الدولة دارت des lois شعلت بيهم ال marché noir، عملوا غلطات كبار، عملوا اخطاء قوية ثقيلة، صواردنا ولات قديمة وما عاد عندها حتى قيمة، والخدمة ولات قليلة وقضينا على الاقتصاد، نساونا صح في الحصاد وسلمونا للاستيراد، صبحنا كيما السقاط اللي يشري كلش من الخارج، والانتاج تاعنا من الداخل يا خردة يا اما خامج. وش دير؟ جابوا لنا الشر في الشرايين، الشيكور اللي عنده شكاره ويشري كلش من la Chine، marchandises des machines ولا des pièces مديتاشين، من الشوفير حتى الشيفان كلهم بالرشوة راهم يمشي. و imagine هما داروا حتى مجهود، ولايات تاع الجنوب لليوم مصيرهم راهم مجهول، شركات tous les jours قاعدة تبومبي في الدولار، ولد الصحراء وفي الاخبار من تمنراست الاضرار. كلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها والله جماعة مجرمين، شراهم هذا الرجيم بامتيازات تحت الرجلين، على الكرسي ديما هايجين جاهلين كي المجانين، يتعاملوا مع هذا الجيل كيما الصهيون مع جنين، شعلوها كيما الجحيم بالفساد في العلانية، ما نعرفهم علمانية ولا عاملينها علمانية، عباد كلها مبلية معمية عورة ومرمية، مادية دابة ودونية مبنية بعملة مربية، على ديكا ديما مادية، نفضح الناس اللي طامعة اللي راكعة بالسمع والطاعة للعهدة الرابعة، أحزاب راهي ساطعة تتسول هذا الموندا، وهي نصها bandits وكل bandit contre bande، ومسكين الجنة روندا قلبوه كي الكاميكازا، حرك سرقة ولا casse ولا زطلة وكاشي في الراس، شراو des palaces خلصوا les pétasses، وما قدروش حتى يديروا سبيطار كي ال Val-de-Grâce. خلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها قدام نسنا وما خلاوها، البلاد خلاوها، خيراتها كل خداوها، خواوها و la jeunesse كل كواوها، داوها عماوها في بير كبير رماوها. كلاوها. ما قبلوش يروح الله يسال عليه، ما سحقوش، لا حول ولا قوة الا بالله. ضد العهدة الرابعة، الله يرحمك يا بوتفليقة، روح روح هتغيظني كي نشوف les photos تاعك، روح تستعبى. جزائر حرة ديمقراطية، جزائر.